إن شاء الله يوفقنا وإن شاء الله نكونوا دائما عند حسن الظن تاع الناس اللي تحطنا في البرمجة وعند حسن ظن الجمهور اللي جينا ويتنقل من أجلنا ويحضر بالحضور هذايا الكثيف هذايا وربي إن شاء الله نقول ربي يوفقني وإن شاء الله نكون دائما صادق مع الله ومع نفسي ومع جمهوري ومع رسالتي. كهو سهرية شو نقول لك تاريخية ومدح نفسه يقرئك السلام مش باش نمدح اما تحس في تفرهيده تحب تتفرهد حاجتها بتفرهيده وان شاء الله يا ربي احنا نفرهدوهم ونبلغوا رساله ونشيخوهم وان شاء الله نكون عند دائما عند حسن الظن وان شاء الله نؤدي الامانه ونؤدي الرساله بما يرضي الله وبما يرضي الضمير بما تتطلبه الحرفيه والمهنيه. لو كانت وتشوفك فما حاجه اللي نحب نقولها معناتها البوبليك التونسي تسهلوش راهو يفهم الدنيا الكل ويعرف انا توا انا في السهريه هذه معناتها اني وريت روحي شكون لطفي بوشنيق نغني الموشح ونغني الموال ونغني التقطوقه ونغني الكلمه الهادفه ونغني الموضوع الهادف ولكن كذلك هو يتبع ويعرف ممكن يحب يشارك معاك ويشرح ما راهو في قرارة نفسه ويعرف هذا شو سوى ويعرف كل واحد يحطه في بلاصته اللي يلزمه يستحقها. انا راني مانيش صغير مش متاع اليوم راني عندي أكثر من 40 سنة في الساحة الفنية أكثر من 40 سنة راهو والجمهور مازال يحضر هكا هذا فضل الله وهذا يدل أني صادق وهذا نقولها مانيش باش نقول أنا أحسن فنان ولا لا أنا صادق مع روحي صادق مع نفسي وصادق مع ربي وصادق مع رسالتي.